تيمو ارا اليوم وصلنا commande من تيمو اللي غادي ندير لها review ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. كيف ما ديما، المهم commande دايز عليها الكلام، خلي ديك like و subscribe ويلا. تو ال commande وصلتنا مع كرونو ديالي كيف ما كتشوفوا. المهم هاد ال commande اول مرة توصلنا مع كرونو ديالي. déjà وصلتني مع اراميك وسبيد اف ودابا جات وقيته ديال الكرونو ديالي. المهم تحية الكرونو ديالي اللي كان كيشوف هذا الفيديو هذا. بسم الله ونفتحوا ال commande. المهم ال link ديال ال description، هادشي كامل اللي تشوفوا دابا خلي لكم ال link ديالو في ال description. تو نبداو على بركة الله، تحلال commande، غنضربوها من هنا ونجبدو اول pièce. هادشي كامل اللي تشوفوا خلي لكم ال link ديال ال description. اول طلبية ماكينة الحسانه déjà. المهم ماكينة الحسانه هذه ديال اللحية كتحيد لك الزغب من اللحيه. المهم دابا حنا نجربوا الزغب ديالنا. ارا ليا، واو، Type C بتشارجا. كيفاش كتخدم؟ هذا موس ديالاش؟ الله اعلم. هانتوما كيف ما كتشوفوا المشاهدين كتحس بيها. نشوفوا داكشي الاخر. حيد. تو ال colis الثانيه، figures، اش سميتو صاحبي؟ بلاتي قرا سميتو، action figures، كيتسموا figures. خديت figures ديالاش؟ ديال لوفي. واخا انا كاع ما كنتفرج في لوفي، ما كنتفرج في ون بيس. ارا نشوفو. لوفي، لوفي كي كيبان؟ what the fuck؟ هيب والله تمهيب. واخا غادي نحطو ديما. ها هو ريحة البلاستيك كيف ما كتشوفوا. مانكي دولوفي دولوفي دولوفي، ناضي ناضي. حطو على شكل، انا حطو في ال GPU، فوق ال GPU غادي يجي ناضي. انا هادشي جميل، غادي نحطو داخل لوفي gear. commande الثانية دراري، كيف نصور. commande الثالثة اش فيها؟ ما عرفتش فيها هادشي، ما عرفتش شنو هي هادي. product. commande الثالثة، oh my god، هادو ديالاش؟ ديال PC. هادو كيبل ديال PC. هذا 24 pin كيتركب في ال motherboard، وهادو باش يتلصقوا، وهذا 8 pin، وهذا حتى هو 8 pin. المهم خلوه شي جنب. ارا نشوفو ال commande الثاني. ارا هادي كارطون، شنو هاد الكارطون؟ Cleaner. يري، عرفتي شنو هذا؟ عقلتو على هذاك اللي دار لينا ديك الشوهه. دابا نشوف عاوتاني سلاح ديال الغبرة، عاوتاني هذا الغبرة. انا فرحان شي بحالو تا هو جايب ورقة بيض. ناري ناري ناري، خسر هاد. كيما الغبرة، هاد كيما الغبرة احسن من ديك الاخر. وكيضرب بحال هكا بحال هكا. حنا تقدر تجيب غبرة. لوح لوح، صافي، بارك بارك. راسك كيجر. هذا احسن من داك الاخر. هادي شيتا اللي كانت الغبرة في شي بلاصة. product زيت جيد، منتوج فعال 100%. دوزو منتوج اخر. شنو هي هادي؟ هادي باندا كتحط كتخشي فيها ليديك، كتخشي فيها ليديك وكتبدا ترسم. انا نوريكم كيفاش. دابا في ليديك هنا كتكون حاط يديك، الجلدة كتبدا كاع ما كتعاونك في الرسم. الا درتي هاد اليد هادي كتعاونك تولي ترسم راسك، فهمتي؟ شريتو على ود tablette graphique، فهمتو؟ فهمتو هادشي علاش شريت. المهم هاد الناس اللي عندهم tablette graphique كيعرفوني علاش كندوي. next، منتوج اخر. دري صيدو هذا هدايا. هادو شاصيات ديال القرقوبي، شاصيات ديال الممساح، هادو كتمسح بها الحيط، فهمتي؟ المهم خديت باكية في 40 حبه، 40 حبه، 40 بياسه. غادي تمسح l'écran ديال التليفون ريك، فهمتي؟ ماما هي فازقه. واه على ريحه. صافي دابا كيف ما كتشوفوا دابا غادي نجربوها على l'écran ديالنا. غنطفيو l'écran. product ديال مسيح ليكروات. كتنشف. شحال باش تبقى الفزوك؟ هاي كينشف كينشف. So شفتوا ال product، نقزو نخليو على جنب. المنتج الاخير سيداتي وسادتي، بولا بولا. كيف ما كتشوفوا هذه نحلوها نشوفوها سيداتي وسادتي. Nice بولا ولاوينه صاحبي. هادي لو بولا اللي شريتها باش تنفعني باش نقرا، فهمتوا؟ كي بعض المرات كتكون الظلمة خاصها الحجر، خاصها الحجر سيداتي وسادتي. تندبر لها على شي حجره ديال العود نركبها. So سيادنا، هادو هما ال produits اللي تقدينا من تيمو. نخلي لكم ال link ديال هادشي كامل في ال description. السلاح وهادشي كامل راه مهيب، هادشي مهيب، هادشي كامل تقدر تحتاج شي حاجة من هادشي كامل. Like، subscribe، خلي الفيديو هذا like.